وش بيها البشرية اليوم؟ خلت الحلال ورايحة للحرام حتى على مستوى الزوجية. وش بيها البشرية؟ وش إسراف الناس اليوم؟ وش إسراف الناس اليوم؟ شكون هذا الإنسان اللي راه يفسد في الإنسان؟ شكون هذا الإنسان اللي راه ضاغط على أخوه الإنسان ويقول له أنت ماشي ذكر، أنت أنثى، وأنت ماشي أنثى، أنت ذكر؟ شكون؟ الله عز وجل في القرآن قال وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. طلعوا لنا دكاترة في بلاد الغرب يقولوا إذا ولد الولد، وسمعته بأذني، ما تقولش أنه ولد ولا أنثى. الصحفي قال له كيفاش ما نقولش؟ قال له لأنه هذا راح يضره. خير إن شاء الله، فاش يضره يا الفيلسوف الكبير؟ قال خليه هو يحدد الجنس تاعو. سمحنا في الجزائر كي يزيد ولد نبقاو نستناو على 6 سنين باش نعرفوا، كما يقولوا النساء نديروا له الدوح زرق ولا خوخي، نديروا له طمينه نحطوا ديدراجي زرق ولا ديدراجي، كما راهم يتمسخروا بينا نستعملوا هذا الاسلوب. خرجوا لنا للعيب دوك. بصح هذه الحقيقه، لازم تعرفوا بلي كاينه هجمه شرسه على الانسان. احد الاخوه خرج للخارج هذه الايامات بعث لي قال لي وليت نتذكر علاش كنت تقول لنا وجئتك من سبأ بنبأ يقين، تلاقى بهم وجه لوجه. وعلاه انا نجي للمنبر باش نكذب؟ نجي للمؤمنين ويسجلوني في العالم كاع نكذب؟ انا اقول ما اعتقده وابلغ كلمه الله ثم اقول ما رايت، ماشي قالوا لي. انتبهوا يا اخواني، ان مخطط الشيطان وعبدة الشيطان في العالم هو الذي يسود الآن. شي باش نخوفكم الآن عبدة الشيطان، ومن يؤيد عبدة الشيطان، ومن يحارب الله علانية ويحارب الفطرة السليمة بغض النظر عن الدين. هو كلامي كبير الآن، أنا نخشن في الكلام باه تفهموني. ما هوش ضدك أنت يا مسلم، لا يهمه الدين تاعك. الآن العملية أخطر بكثير، العملية راهي متعلقة بإنسان فطرته ما زالت سليمة، نقدروا نوصلوا ليه نحكوا ليه الدين. لا هو ما هوش يتكلم على هذه، هو راه يحارب في الفطرة السوية تاع الإنسان، لأنه اعتبر الغريزة غاية والله اعتبر الغريزة وسيلة. فاصطدم الأمران. عندما تعتبر الشهوة تعتبرها هي الغاية ستصطدم مع إرادة الله التي وضعت الغريزة سبيلا لبقاء النسل. احنا الشهوة اللي موضوعة في الرجل والمرأة ما هيش غاية، وإنما وسيلة. كما قال أبو حامد الغزالي إنما سلطت الغريزة والشهوة على الجنسين ليسلب الخليفة من المرأة، فسنة الزواج جاءت من أجل بناء أسرة. أما هؤلاء فأرادوا أن يقضوا الشهوة بدون تكاليف أسرية. فهمتوا الفكرة؟ فهمتوا علاش قلت لكم فمن زين له سوء عمله قال لك استنى، ماشي عندكم غرائز، أنا نقول لكم الحل. هذا إبليس. اقضوا الشهوات بصح ما تكلفوش روحكم أسرة. وشكون اللي في الأرض يعرفوا باللي لازم الأسرة؟ اللي مرتبطين بالسماء بغض النظر على اختلافنا معهم، أهل الكتاب وإحنا. لكن راه صراع بين أهل الكتاب اللي إنجيليين واللي آمنوا باليوم الآخر وبالمبادئ هذه، وبين الناس اللي راهم يكفروا بهذه الأشياء. إذا رانا في حرب حقيقية مع الشيطان اللي هو ببني آدم. شمروا يا جماعة، شمروا، قشطوا، وجدوا روحكم. اللي عارف يكتب يكتب. كتبوا قوله تعالى ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. نقولوا كلمة الحق، نعلموا الناس، نوعوا وليداتنا. رانا ولينا قريه واحده يا جماعه. السموم راهي في اليوتيوب، السموم راهي في الفيسبوك. تقعد ولادك يعلموا فيه باللي الرجل ما تقدرش قاعد تقولها في الجامع، والله ما تقدر، والله ما خرجتش. صح، هذه الحقيقه، هي الحقيقه. جاتني رسائل من الخارج
طفل صغير في الروضة يجي لباباه يقول له: يا بابا، صحيح الرجل يتمكن يتزوج مع رجل؟ واش تجاوب وليدك؟ هاي كاش عافن اكثر من هكذا؟ ماشي اخر الساعه. ولهذا يا اخواننا اعرفوا باللي الشيطان لما قال فبما اغويتني لازيننهم في الارض ولا اغوينهم اجمعين الا عبادك منهم المخلصين. هذا جماعه راقدين يحسبوا الشيطان ويلعب، ما يروحش وحده الشيطان للنار. قال: لولا اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ندي الكوطه تاعي. فاسال الله سبحانه وتعالى ان يردنا الى فهم ديننا ردا جميلا. جزاكم الله خير. السلام عليكم.